يدو على like وضع ال commentaire العز، راه ما يخليكش هادشي اللي كاين. حب الناس ما تحب لنفسك يا صديقي. ولا عندك قناة ما ديرليش اشترك في قناتي، قول لي خويا اريد دعم في قناتي وانا غادي ندير لك abonner. السلام عليكم اعزائي المتابعين. اليوم قررت باش غادي نعطيكم النقطة الاساسية ديال هذه القناه، كيفاش تبدات وكيفاش بنيتها وكيفاش غنستمر فيها، ولكن مع الرجال اللي تيعرفوا تيحترموا كيقدروا الرجال، نساء ورجال. تحية لكم على الدعم ديالكم على المغرب ما عندوش عرايا يحكموا فيه، المغرب ما عندوش voyou ات يحكموا فيه، المغرب عنده دولة. ال like ديالكم، على les commentaires ديالكم. لكن راه عندي بزاف ديال الشغالات اللي ما كيخليونيش نركز ونقرا كاع les commentaires بالتدقيق. المهم اللي كنشوفو راني كنحط له قليب وكذا و like ديالي انا كنعطيها له على الراي ديالو، لان حنا محطوطين في الدنيا كل واحد والراي ديالو. اللي كينتقد اللي كيغير يدير بحالي ولا بحال الاخر ولا بحال الاخر. انا artiste، النقطة الاولى. النقطة الثانية انا مالك في بلاد. النقطة الثالثة انا مخلوق عبد الله، اسمي عبد لله وليس للبشر. ومن كان يريد أن يهزمني بأشياء فالله العالم. أنا ما كنظلمش على بنادم، أنا كنقول غير الحق واللي كنشوف بعيني. كيجي شي واحد يقول لي شي حاجة راه ما كنتيقاش، لكن ملي كنشوف بعيني ونسمع بودني. المغرب قادرين نمحيوها في 48 ساعة. ال plan شنو فيه. بزاف د الناس كيجيو كينتقدوا، كيدخلوا على السوشيال ميديا على حسب التخريب، كاين اللي كيدخلوا على حسب الفساد، كاين كل واحد والرغبة ديالو شنو هي. كاين اللي باغي يديرها الفلوس، انا ما كيهمنيش باش ندير الفلوس هنا ولا ما نديرش، لان كل شيء بيد الله والارزاق بيد الله ماشي بيد البشر. فهذا مجرد محتوى كنديروه، كندوزو فيه وقيت، كنتلاقاو مع ناس، كنعرفوا الاراء ديال الناس. أطيل عليكم لأن اقتصادنا ليس بحجم اقتصاد روسيا. عقول الناس، وكنتمناو لله يحاشمنا، حيت حنا اخر حاجة نديوها من هذا العالم هي الموت. اخر mission عندنا هي الموت. والله يدينا في الصواب، والله يسمح علينا كاملين، حيت كنغلطوا بعض المرات، وراه اللي كيكون في الفم بعض المرات راه ضحكان مطوبين ومقشرين وصافي. حنا راه ماشي عندنا عداوة، حنا عندنا عداوة مع اي واحد استعمل معنا واحد الطريقة اللي غير شرعية واللي ما راضيش بها الله سبحانه وتعالى. يعني تواضعوا كل شيء، كي الحكام، كي الشعب، كي الجيران، كي ماشي جيران. كنلقاو السعادة مع الجزائر، كنلقاو السعادة مع التوانسة، مع مصر، مع البرازيل، مع اندونيسيا، مع اوروبيين. ما كنلقاوش السعادة في نفس الوقت مع داك الناس اللي ذكرت انا مسبقا، حيت فينا طوب وحجر كمغاربه. حنا راه حنا فينا الناس اللي كيغلطوا والناس اللي قلبهم هكاك داير، قباح حتى مع والديهم، قباح حتى مع ولادهم، اش غدير؟ ولكن الغالب الله، لان كل واحد داكشي اللي عطاه الله ما نقدروش حنايا نتسفهوا ولا يعني قال لك واحد المثل ما تشفاش باش ما تبلاش، حيت اللي تشفى في شي حد كيبين الله بداك الشيء. وانا جيتكم دابا بالوجه الحقيقي، كنهضر معكم بلا زواق بلا نفاق بلا والو. هادشي اللي كنقول لكم، بغيتو تستمروا معايا مرحبا بكم، واللي كان هذا يز passager وداز وخلى كلمة زوينة الله يخلي ليه العزاز عليه، واللي قال قبيحة دابا يصلحوا الله ودابا يتلاقى مع هذا الفيديو هذا ويعرف الحقيقة ديالي شنو هي. انا artiste مغني وسياسي، انا كنت ضد النظام المغربي ومن بعدها بقيت ضد النظام المغربي، وليت ضد النظام ديالي انا، داكشي اللي كندير انا ضده، انا الحاجة الخايبة وليت ضدها انا. ولذا كنتمناكم حتى نتوما تكونوا هكا، الحاجة الخايبة ديما بقاو تردوا اللوم من راسكم، بقاو تصلحوا راسكم نتوما الاولى. اما بنادم الا كان غلط دعيو له بالهداية ولا سيروا معاه راه ضحك، لان الاخطاء كاملة الناس يديروها ضحك، الناس يديروا كل شيء في الدنيا، راه حنا راس مالنا ضحك غلب. بلادنا عنها أصبح يزعج نظام المخزن. الحاجة التالية هي حنا كنلعبوا في الدنيا، اللي كيخدم راه كيلعب، واللي كينافق راه كيلعب، واللي كيتلاعب بعقول الناس راه كيلعب. ولهذا المهم هذه الرسالة اللي بغيت نوصل لكم كاملين اخوتي. مهم ما تنساوش تدعموا القناة، بارطاجيو لايكات ديالكم و commentaire، وديما معكم الخوت الديامو مغربي احب العالم. I love you words الديامو king future Morocco. Peace عليكم، واللي تيبغينا مرحبا به. كنوجه واحد dédicace بزاف د الناس اللي دعموني من الاول القناة، منهم ريان برا فوسحه القرعة تيفي غبروه مسكين ماروك. سميتك اخويا ديالي سفيان البحري، انت دعمتيني، شكرا، حيت راه كندير محتوى ومحتوى كنهضر على الحق. وشكرا لجميع المواطن يكون دايس يدير يمشي مع وحده ولا يمشي مع جوج، هذاك شغلو. المتابعين، شكرا لكم الدراري. اي واحد حط يدو على like ودار commentaire، العز راه ما يخيبش. هادشي اللي كان، حب للناس ما تحب لنفسك يا صديقي. ولا عندك قناة ما ديرليش اشترك في قناتي، قول لي خويا اريد دعم في قناتي وانا غادي ندير لك abonner ونبقى ندير لك حتى انا les likes، ومرة مرة تلقى عندك واحد ال commentaire. وهذا ما كان. وهذاك سميتك اخويا المراكشي، راه انت ما ناسيكش، عزيز وغالي. وبالنسبة للناس عادي الدراري، شي حاجة اللي ناضيه بزاف. يلعبوا Free Fire، حتى نتوما راه كنسيبورتيكم، les artistes الرواب. اللي عندهم شوية ديال النفس، اللي باقي فيهم شوية ديال النفس. كنسيبورتيكم ديدين كانون 15 كنسيبورتيك، كنسيبورتي هذاك التراب كين، كنسيبورتي واحد خور تونسي، بزاف الناس اللي تنسيبورتي انا وبالسكوات. المهم تحية، السلام عليكم.